السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جايب لكم ازاي تعملوا يعني تصوروا فيديو للشاشة بدون الصوت الداخلي، بس من صوتك ما يجيش زي دلوقتي. هنحمل التطبيق اللي اقولكوا عليه دلوقتي. التطبيق ده مسجل الشاشة، التطبيق ده هتحملوه، تطبيق جميل، وأعرفكم ازاي تخشوا عليه وتسجلوا الشاشة، بس صوت الشاشة. مثلا لما بتلعب لعبة بابجي يسجلك صوت الشاشة بس. هتدوس تثبيت للتطبيق. تطبيق صغير جدا، 23 ميجا بايت، تطبيق صغير. التطبيق بيحمل دلوقتي. هنسيب التطبيق يحمل زي ما انتم شايفين. التطبيق يحمل وارجع لكم تاني. ودلوقتي التطبيق فتح، بس قبل ما نشغل التطبيق ما تنساش تدعمنا باللايك والسبسكرايب وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ويلا نفتح التطبيق. هندوس للتطبيق فتح. التطبيق بيفتح معانا بالشكل ده. هنسيب دي تتحمل عادي. هندوس نو اللي تحت دي، هندوس نو على طول. هيقولك التطبيق بيشتغل ازاي. هنقول له ماشي كده. التطبيق خلاص اتعودنا عليه. دلوقتي عادي هنخش دي ماشي، هنسيبها او هنخش عليها وهنخش على الاعدادات اللي في النص. ماشي، هنخش على الاعدادات على طول. هندوس سماع، هنخش على الاعدادات، هنخش على دي اللي انا اعمل عليها الحاجة دي. ماشي، هنخش عليها. اول ما تخش عليها هتلاقي هتوقف الخيار ده، هتوقف. ماشي، اول ما توقفه على طول خلاص كده. خلاص هتصور 100%، 100%. انا متأكد وعملتها كده التطبيق. وهتخش تاني تتأكد ان التطبيق ده متفعل. هتخش ان شاء الله تلاقيه متفعل. وكده اهو مش متفعل اهو، قصدي مش متفعل اهو، مش متفعل. ده متفعل. هتلاقوا الصوت الخارجي اتعمل. دلوقتي انت كده تصور الشاشة وبتتكلم عادي، مفيش اي صوت جاي من بره، عشان لو في خطأ اللي هو انت صورت يعني حد يتكلم من عائلتك او كده، وانت عايز تصور الفيديو مش عايز تتكلم فيه عادي، ممكن اللي انت متتكلمش بالفيديو. الفيديو جميل جدا. الفيديو ده علمك حاجة حلوة جدا، ان انت تبدأ ان انت ما تصورش صوتك، تصور شاشة وصوت الشاشة. يعني بتشغل لو بتلعب بابجي وبتصور الشاشة على طول هتلاقي، يعني لو بتلعب بابجي وتصور الشاشة نفسها صوت الضرب وبيجري وكده بس، لكن صوتك لو حد يتكلم مش هيجي صوت. ياريت تكونوا فهمتم الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.